دابا هاد les joueurs اللي كتقول لي دابا، الا بغينا نديرهم une offre، شحال غتعطيهم؟ une offre. une offre، شحال غتعطيهم؟ انا باش يجيو يلعبوا عندي، نكون انا رئيس الفرقه، انا ما تعدالوش 50 مليون، والله ما تعداها له. والله ما تعداها. انا نهضر معاك. واش انا نجيب، اسمعني، واش انا غادي نجيب des joueurs اللي ما يعرفش يدير transversale وما يعرفش يدير ال contrôle وما يعرفش يدير une passe chirurgicale وما يعرفش يدير une passe ماشي على 30 سنتيمتر، على الربيع؟ واش تحمقني يا سميتي؟ دابا ما صافش 50 مليون، دابا كتقول 50 مليون. زعما الله يهديك، عطيتني 50 مليون. la valeur marchande دابا مثلا ديال la star des championnats ديالنا اللي هو الزحزوح. شحال ال valeur marchande ديال؟ est-ce que واحد مليون؟ اسمعني كريم. مليار ونص. اسمعني. مليار ونص. بالعامل l'offre اللي عنده دابا في الراس، شحال فيه؟ مليار وشحال؟ شكون؟ بالعامري. واصلا la clause ديالو واقيلا راه مليار، اش من يعني اسمعني اسمعني. clause ديالو مليار. صافي. عبد العظيم. انا رئيس ديال الفرقه، انا رئيس الفرقه، 50 مليون هي ال barème، 50 مليون. ال salaire تنعطيه salaire نديرو 20000 درهم par mois، ماشي حاجة سميتو. les primes، عنده une belle prime، واني كاين ثلاثة les primes، ما كاينش غير prime وحده ديال الربح، كاين ال prime ديال الربح وديال التعادل وديال الخسران. mais تخسر تخلص، زعما انت شنو تخسر وتمشي لدارك تنعس مع راسك بخير tranquille، الله اكبر، فهمتيني؟ الا خسرتي تتساهم مع الفرقة ولو 1000 درهم. la valeur actuelle marchande ديال يوسف بالعماري مليار و700، 1.7. نشوفوا الحريمات. شوف. واخا 500، والله يهديك عز، وهنينا صاحبي، تجيك الاحلام ديال المورا. راسي انا. ديال المغرب. هو Transfermarkt عز الدين عمارة. ثاني oui، تنهضر على راسي انا، 50 مليون maximum. لكن دابا راه السي الدين، انا راه غنمشي معاك في الطرح. دابا راه ملي كتقول دابا ملي كتهضر على هاد les montants. عبد العظيم، عبد العظيم، غير نتفاهموا. واحد خدا 50 مليون وعطيتيه 25000 درهم de salaire، 25000 درهم راه تقريبا شي 30 مليون في العام، هي وصلت له 80 مليون. Plus les primes غتوصل له 100 مليون. واش هاد السيد تياخذ 100 مليون في العام ولا الناس خدامين 3300 درهم ديال سميك؟ اويلي تسطيوني معاكم. هاد ال joueur هذا اش يصنع لي؟ اش يصنع كاع؟ اش يصنع باش نعطيه 100 مليون في العام؟ او ما تعطيهاش ليه؟ لا لا لا، ما نعطي والله ما دابا بلاش، دابا انت الا كنت بلاش، دابا انت الا كنتي عند الوداد والرجاء يعطيوك 3 المليار. دابا انت الا كنتي في هذا ال club هذا، الا كنتي في هذا ال club هذا، عطية هاد l'offre انت ديال هاد 50 مليون اللي قلتي. club. Club ديالك، وشوف شكون اللعابه اللي غادي يجيو عندك. لا. الله يهديك. بلاتي بلاتي. الله يهديك. دابا ملي كتقول لي هاد les montants هادو، ودابا انت عطيهم 50 مليون وعطيهم 25000 درهم في ال salaire ودير لهم هاد les primes. وشوف شكون اللعابه اللي غادي يجيو عندك، وفي الاخر ديال العام من يكمل العام. اسمعني. هادوك اللي انا نقول لك واحد الحاجه، راه تجيب فرقه الهوات عادية من الزنقة تجيبها وترينيها مزيان ولا تلعب البطوله. دابا انا متفق معاك. دابا اللي عندنا هنا فنانه. انا متفق معاك. سميتك. لا، كاين فرق، كاين فرق، اسمح لي، كاين فرق. لا، دابا انت عرفتي. ملي كنقارنوا، اسمح لي، ملي كنقارنوا le produit local ما بين اللعابه عندنا، بلا ما نمشيو نكومباريو مع l'Europe، داكشي بيناتنا كاين الفرق، لانه اللعابه ديال بركان دابا دايرين الفرق في ال championnat. لا، دابا انت العاب ديال بركان جي عطية 50 مليون. les FAR دابا la qualité عند اللعاب ديالهم دايرة الفرق. ال championnat. سير عند الراجل العام اللي فات عطاهم 50 مليون. 4 série de victoires كتدخل فرقه. الرجاء العام اللي داز، السي خضروف، العام اللي داز الرجاء ما كانوا تيشدوا لا 500 لا 400. عنده لا في ال contrat. لا 100 لا والو، ما كان تيشدوا zéro. عنده في ال contrat العام اللي فات. بلاتي بلاتي بلاتي، دابا العام اللي فات الرجاء داو ال championnat، دابا شي واحد كيتسال شي حاجة من ال prime ديال العام اللي فات ديال ال championnat؟ ما نعرفش. لا لا، ما كيتسالوش، انا نقولها لك. ما عرفتش والله ما عرفتش. ما كيتسالوش. يلا زيد، ياك خداو. السلام عليكم، لا تنسوا الاعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد ان شاء الله.